أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم الوصفة طيبة وسريعة وصحية كمان، تتبيلة دجاج ولا أروع. خلينا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: شوية خل، بصل وثوم بودرة، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، ربع ملعقة صغيرة كمون، نص ملعقة صغيرة كركم، ملعقة صغيرة ملح، 1 ملعقة كبيرة بابريكا، نص صدر دجاج مقطع، زيت زيتون، منضيف كل المكونات على الدجاج. منحركن كتير منيح. بعد ما نخلط الدجاج كتير منيح بنغطيه ونحطه بالبراد لمدة ساعتين تقريبا. بنحط شوية زيت زيتون بمقلاية وعلى نار متوسطة بنحط الدجاج ونقلبه كتير منيح حتى يستوي. وألف صحة.